حاجه، لو رايح تصيف اهم حاجه تكون معاك ازازه خل. ازازه إيه ده؟ الخل دي أنا قلت مهمه sunblock. جدا أنا جدا لو كمان. هتنزل البحر. ليه بقى؟ ايه ده؟ يعمل بيها ايه؟ فرضا انت نزلت البحر وحصل لك التهاب ناتج عن لسعه، هتشك دايما ان في لسعه قنديل. قنديل. اول حاجه هتعملها ايه لو حسيت بالتهاب ناتج عن لسعه حاجه في البحر؟ عاده هتبقى لسعه قنديل. اول حاجه وانت في البحر قبل ما تطلع تشيل الرواسب بتاعه الماده القلويه اللي المفروض القنديل قرصها او سابها على جلدك. تغسلها بالميه بتاعه البحر. اول ما تطلع من البحر على طول تروح على ازازه الخل اللي هي المفروض تبقى معاك، وتحط كميه منها على الجلد المصاب، وتتساب اقل حاجه نص ساعه. تتساب نص ساعه وبعد كده تغسلها، تغسل بقى الرواسب والخل وكل حاجه، وبعدين بقى تحط كريم يكون كريم للحريق. حتى الكريمات اللي هي غنيه بشمع العسل زي مثلا نولافير كريم، في نوع تاني اسمه او ميبو او اي كريم للحريق برضو يكون معاك احتياطي. في الحالات الشديده الاشد شويه ممكن تحط كمان مع كريم الحريق كريم كورتيزون، زي مثلا اي حاجه تاكسا كورت مثلا او بيتاديرم او اي كريم فيه نسبه كورتيزون. طبعا في الحالات الشديده على طول تروح للطبيب، لان لسعه القنديل بتبقى صعبه جدا وبتعمل التهابات شديده جدا لو ما اتلحقتش. بس ازازه الخل حل وقائي سريع هيقلل الاعراض الشديده السيئه لقرص القنديل او لسعه القنديل. تمام.